السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي بالصحه والسلامه ان شاء الله وطول العمر. وكنتمنى لكم عواشر مبروكه، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بالصحه والسلامه وطول العمر، ويرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله، وتكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير من هنا لقدام ان شاء الله يا ربي. بالنسبه اليوم ان شاء الله غندير لكم شويه ديال الحلوى هكا ديال العيد. شي حاجه بسيطه. المهم غندير لكم اليوم واحد الحلوه ديال الباستا اللي كندير انايا بالبيض مسلوق. هنا درت 4 صفار ديال البيض مسلوق هكا، حكيتو في الحكاكه رقيقه. عندي هنا الربعه ديال الزبده. غادي نضيف واحد الساشي فاني، غادي ندير شويه ديال الملح، قبيصه ديال الملح. وعندي هنا كاس ديال العنبه ديال سنيده، انا طحنتها شويه حيت عندي سنيده غليظه شويه. خص السنيده تكون رقيقه ما تكونش ديك الغليظه. حيت داكشي ديال السكر كلاصي كيطير هكا. المهم صافي غادي نخلط هاد العناصر مزيان، ونخلط الزبده مع السكر مع داك البيض مسلوق. تكون الزبده بحراره المطبخ، ما تكونش جامده. هي البنات بعد ما كنخلطها حتى تولي بوماد، تتخلط مزيان ما كيبقاش داك البيض باين. صافي غادي نزيد 2 كيسان ديال الزيت، ما يكونوش عامرين بزاف كيف كتلاحظوا معايا. كيف قلت لكم البنات 2 كيسان ديال الزيت ديال العنبه، ما يكونوش عامرين بزاف. هما كيف كتلاحظوا ما كيكونوش عامرين بزاف حتى الفوق. صافي وغادي نخلط بشويه حتى تدخل ليا ديك الزيت مع هاد الزبده هادي. هاد الحلوه البنات كتجي هشيشه وبنينه بزاف. هذه هي العجينه اللي كندير انايا فالحلوات الباستا، كتجي بنينه وكتعجب الناس بزاف. المهم غنخلط العناصر مزيان. هو البنات بعد ما خلطت العناصر مزيان غادي ندير واحد خماره ونص ديال الحلوى، خماره ونص تقريبا واحد 12 غرام. يعني خماره فيها 8 غرام والنص فيها 4 غرام، يعني 12 غرام ديال الخميره. المهم خماره ونص ديال الخميره د الحلوى. صافي غادي نهز الدقيق، غادي نكحز هذا شويه، كنتمنى يبان لكم. صافي غنخلط هاد الخماره ونص مع الخليط، وغادي نزيد الدقيق على حسب الخليط. المهم العجينه راه كتجي ملخوفه البنات، ما كتجيش قاصحه. غادي نخلط هاد العناصر. سمحوا لي مع الدقيق كيرش، ملي كنخلط كيرش الفوق، داكشي كيبان في الكاميرا.
بالنسبه للبنات العجينه غير كنجمعوها بيدينا ما ندلكوهاش مزيان باش ما تطلقش لينا الزيت، غير كتجمع. صافي البنات كنجمعوها بهاد الطريقه هادي، ما ندلكوهاش مزيان بحال الشكل الصابلي. كتجي هي مخوفه وزوينه، كتشكل بسرعه ما كتغلبناش في التشكال. صافي غنحيد هاد الدقيق كامل. صافي البنات غنزيد ليها انا باقي شويه الدقيق صافي ونجمعها. صافي البنات بعد ما كنديروا ليها بحال الطريقه هذه بحال هكا صافي راه كتكون مجموعه ما كتلصقش باقي في القصريه، وكنجربوها كتجي مجموعه كتجي رطبه كيف كتلاحظوا معايا، شفتوها كتجي خفيفه. صافي هذه هي العجينه ديالي، غادي نغسل يديا ونتلاقى معكم ان شاء الله باش نشكلوها. المهم البنات هي العجينه ديالي كيف ما شفتوها من قبل. هنا اللاطه ديالي درت فيها بابي سوفيغيزي. المهم هذا راه استعملته قبيله حيت طيبت فيها، كتلاحظوا معايا طيبت فيه الكعك ديال الوالده. غادي نحطو لكم ان شاء الله راه درتو لكم فيديو، غادي نحطوه لكم اللي كيهمو الامر اللي عنده مرض السكري، راه درتو كعك بدون سكر. المهم راه غادي نحطو لكم ان شاء الله قبل هذا الفيديو هذا. المهم بالنسبه للورق راه كيف ما قلت لكم واحد المره راه كتستعملوه شحال من مره عاد كتلوحوه، راه ماشي ضروري طيبوا فيه وتلوحوه ديك الساعه، راه كيصلح تخدموا به شحال من مره. هذا دابا خدمت به 2 مرات، هذه هي الثالثه وكيبقى. بالنسبه للعجينه دابا درت فيها صبيعات كيف كتلاحظوا معايا. المهم غادي ندير منها صبيعات وندير منها غريبه، هما صبيعات عاديين حيت حلوات الباستا كيديروها بزاف غريبه، ولكن انا كنشكلها منها غريبه وكنشكل منها صبيعات. ونديروا القياس اللي بغيتو. كيكونوا غير صبيعات متوسطين، ما كيكونوش كبار، ما كيكونوش طوال بزاف. العجينه ديالها زوينه بزاف كتحكمي فيها، غير ما تقصحوهاش البنات، ما ديروش الدقيق بزاف عاوتاني باش ما تجيكمش ناشفه. بالنسبه للغريبه راه كديروها عاديه، المهم ديروا الكبر ولا الصغر على حسب الحجم اللي بغيتو. كديروا غريبه بحال هكا صافي، وغادي نستفها في اللاطه ديالي صافي. ونكمل بهذه الطريقه البنات تنكمل العجينه ديالي كامله في اللاطات ديالي، وديك الساعه نطيبها ان شاء الله. الفران يكون سخون من قبل، ونقصوا عليه العافيه وندخلوها طيب عادي كيف الغريبه العاديه، ماشي بحال الغريبه المشقه. هذه كتدخل كتطلع غير الفوق، تكون العافيه لتحت منها
حتى كتحمر لينا من التحت، عاد كنشعلو عليها الفوق. كطيب هي هكا عادي، ماشي بحال المشققه، بحال هكا. المهم غندير انا هكا غريبه وندير صبيعات صافي ونكمل بنفس الطريقه ان شاء الله. هانتوما الاخوات هما الحليوات ديالي كيف كتلاحظوا معايا. هذه الحلوه ديال الباستا اللي درت معكم، كنخليوها حتى تبرد. هاد ديك الساعه نديرو ليها التزيين ديالها. ها هي الغريبه وهادو الصبيعات اللي درت معكم. درت منها شي جوج هكا، جوج شكيلات. المهم غادي نبدا ان شاء الله. هنا خديت الباستا البنات، حكيتها في الحكاكه رقيقه. انا كنستعمل بزاف باستا التونيك وصافي. وهنا عندي الشكلاط مذوب، هذا هو الشكلاط اللي كنستعمل ديال الحلوى. هذا هو راه كندوبو في الباماغي، ما كنضيفش ليه الزيت، ها هو هكا غير دايب بوحدو. كيف كتلاحظوا معايا كيكون زوين هكا بلا ما ديروا ليه الزيت ما والو. هو اصلا ديال الحلوى خاص. صافا وريتو لكم ان شاء الله، راه غتشوفوه في الفيديو، في واحد الفيديو. بالنسبه لهذا ودابا غادي ناخذوا الحلوى ديالنا، غادي نغطسوها هكا في الشكلاط. واش كيبان لكم مزيان؟ بحال هكا نغطسوها كامله هكا في الشكلاط. كنستعملوا الفورشيط باش كيتقطر منه داك الشكلاط مزيان بحال هكا. صافي كنحطوها في الباستا ديالنا، كنغطيوها كامله بالباستا هكا. هذه راه معروفه. المهم انا وريتكم غير الطريقه ديالي باش كنحضرها وصافي. غادي نوريكم الصبيعات حتى هي. صافي البنات غنكمل انا بنفس الطريقه بحال هذا الشكل هكا. المهم راه كتعرفوا الشكل ديالها ان شاء الله. حتى نكمل ان شاء الله الكميه اللي عندي ونتلاقى معكم ان شاء الله في الطبق التقديم. فهي الحليوه ديالنا البنات، هذه هي الحليوه ديال الباستا اللي درت لكم كيف كتلاحظوا معايا. ها هي
هذه الصبيعات وهذه الغريبه. المهم نتوما كتكبروها ولا تصغروها شحال ما بغيتو. انا درتها كبيره شويه. هذه هي الكميه اللي كتعطي، كتعطي هكا كميه زوينه، زعما كتعطي كميه كثيره. هذا مكان البنات، كنتمنى تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. المهم غادي نحل لكم شي وحده تشوفوها الهشاشه ديالها كيف كتجي. شفتوها كتجي هشيشه بزاف. شفتوا الداخل ديالها كيف كيجي محمر وزوين. ها هي هشيشه بزاف البنات، كتذوب في الفم البنات، كتجي هشيشه بزاف. لا بالنسبه للصبيعات لا بالنسبه للغريبه، حيت هي عجينه وحده. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم وديروها هكا في العيد ان شاء الله. هذا مكان البنات، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتعجبكم الحلوه ديالي. سهله وبسيطه. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم. وخليت لكم الراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وما تنساوش ليا اللايك.